جالي اكتر من تعليق من ناس بتفهم فيديوهاتي غلط. انا نوهت اكتر من مره في فيديوهاتي انك لازم تكون صادق مع العميل، بس كنت بدي تلميح صغير. لكن النهارده جالي نصيحه من اخ ليا هو فهم برضه فيديوهاتي غلط. هم فاكرين ان كلامي عن اداره الرف وعن المبيعات عموما هو تشجيع على الكذب والتحوير على العملاء. خلينا اوضح نقطه مهمه عشان نكون على نور. البيع بالتحوير او الكذب ده عمره قصير جدا، ممكن تبيع مره بس هتخسر ثقة العميل للأبد. أنا بتكلم عن البيع المبني على الأرقام. الفرق بين المندوب اللي بيحور والمندوب اللي بيبني علاقة هو إن الأول بيحاول يقنع التاجر برأيه الشخصي، أما التاني بيقنع التاجر بأرقام السوق ونتائجه الحقيقية. التاجر شريكك مش فريسة، لو مش هتضيف له قيمة حقيقية يبقى أنت بتضيع وقتك ووقت السوق. لأنك لو ركزت تبني ثقة بالأرقام هتلاقي إن المندوب اللي بيحور عمره ما بيكون له قاعدة عملاء عندها ولاء ليه، على عكس المندوب الصادق اللي هتلاقي العملاء بتوعه بيشتروا منه حتى لو بيبيع لهم منتج مش معروف، لانهم واثقين ان عمره ما هيضرهم. ومن ناحية تانية بقى خالص بعيد عن الشغل، الامانة اهم حاجة، ولو شغلك هيضطرك انك تكذب بلاها الشغل ده خالص.